السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الحقنة الثلاثية أو حقنة البرد. طبعا الموضوع ده في منتهى الخطورة، وأنا بحذر زملائي الصيادلة، وبحذر إخواتنا الأطباء، وبحذر كل الناس من هذه الحقنة. خصوصا إحنا داخلين على موسم شتاء، وفي نفس الوقت ممكن تكتر حالات الكورونا. وطبعا الموضوع ده لازم نوضح إيه الحكاية بالظبط. اولا الحقنه الثلاثيه دي عباره عن 3 مكونات. المكون الاول هو عباره عن مضاد حيوي 1 جرام، وليكن مثلا زي المضاد الحيوي سيفوتاكس 1 جرام او سيفترايكسون 1 جرام. طبعا بالنسبه للمضاد الحيوي المفروض ان هو ما فيهوش اي مشاكل. المضاد الحيوي سيفوتاكس او سيفترايكسون ممتازين، ولكن كونك انك انت تديها مرة واحدة فقط هو ده الخطورة كلها. لأنك أنت أساسا جالك دور برد أو دور أنفلونزا، ليه تدي مضاد حيوي طالما إن مفيش بكتيريا؟ وبعدين المضاد الحيوي ده اللي هي الحقنة دي مش هتعمل أي نتيجة، مش هتجيب أي نتيجة، لأنك أنت هتدي حقنة واحدة فقط. وأي كورس علاج للبكتيريا لازم الدكتور هو اللي بيحدد كم حقنة المريض ياخدها. فانت لما بتاخد حقنه واحده بس في اي دور برد او انفلونزا، ده اولا مش هيحقق الغرض وهو الشفاء، لان دي حمى فيروسيه فمش هتتاثر بالمضاد الحيوي اللي انت بتديه. وفي نفس الوقت انت بتعمل سلالات جديده من البكتيريا تقاوم المضادات الحيويه دهيت. وبالتالي انت كل شويه لما يجي لك دور برد وتاخد هذه الحقن المضاد الحيوي مره واحده، بالتالي البكتيريا بتتعود وبتتأقلم على هذا المضاد الحيوي. بعد كده المضاد الحيوي ده لما نديهولك مش هيجيب نتيجة. وطبعا السلالات دي بتنتشر في الأسر وفي الجماعات، وبالتالي في سلالات بتظهر جديدة مقاومة للمضادات الحيوية. ودي الخطورة، لأن احنا عندنا في المستشفيات بعض الأحيان ما بنلاقيش مضاد حيوي يقضي على أنواع من البكتيريا، وده نتيجة الإفراط في المضادات الحيوية بدون داعي. طيب بالنسبة كمان المضاد الحيوي احنا لو خدناه بطريقة غير منظمة، ده بيقتل البكتيريا النافعة اللي موجودة في جسم الإنسان. طبعا احنا عارفين ان في الأمعاء بكتيريا نافعة، طبعا دي مفيدة جدا بالنسبة لنا. طبعا احنا لما بنقتلها بنخسر هذه البكتيريا. فطبعا انا بحذر من موضوع ان احنا ناخد حقنة مضاد حيوي لما يجي لنا برد او انفلونزا، وخصوصا لو خدنا جرعة واحدة. النقطة التانية احنا بنضيف على هذه الحقنة حقنة مسكنة، ولتكن زي كتافلام او ديكلوفين او فولتارين. طبعا برضك احنا بنحذر من الموضوع دوت، لان نسبة كبيرة عندنا من الفشل الكلوي نتيجة حقن المسكنات والافراط فيها بدون داعي. طبعا عادة الدكتور الصيدلي ما بيسألش المريض هل انت عملت وظائف كلى ولا لا، هل الكلى تعبانة ولا لا. وطبعا في نسبة كبيرة بيبقى عندهم مشاكل في الكلى وحصوات وكده. طبعا لو احنا كترنا من الحقن المسكنة دهيت، طبعا كده احنا بندمر الكلى، ودي في منتهى الخطورة ومفيش اي داعي ليها. الحاجة التالتة اللي احنا بنضيفها على الحقنة الثلاثية هي ديكسا او الكورتيزون. طبعا الكورتيزون ليه فوائد كتيرة. المفروض ان احنا ده حقن بنديه في حالات مثلا زي الروماتويد زي الحساسية. يعني اذا الكورتيزون ده مفيد جدا. لكن في هذه الحالة اللي احنا بنضيفها على الحقنة الثلاثية في منتهى الخطورة، لسبب انت عندك دور برد او انفلونزا. فانت لما بتاخد حقن الدكسا مع التركيبة دي، ايه اللي بيحصل ان دور الرشح ودور الزكام والعطس والاحتقان كل ده اساسا بيختفي، لان حقنه الدكس دي هي بتمحي اثار الحرب القائمه ما بين الجسم ومناعته وما بين الفيروس
او الميكروب اللي دخل الجسم، وبالتالي انت كده بتكتف جسمك وبتقلل من مناعته. طب هفترض ان انت ما جالكش فيروس برد وانفلونزا وان دي كانت بوادر فيروس كورونا، ايه الحل؟ طبعا الفيروس هينتشر في جسمك اكتر واكتر، وده ممكن يؤدي الى مضاعفات جسيمة وانت مش واخد بالك، فاكر ان طالما ان الزكام اتحسن والبرد اتحسن والصداع اتحسن معناها انك انت بقيت كويس. اذا الحقنة الثلاثية ديت بمكوناتها، حقنة مضاد حيوي وحقنة مسكن وحقنة ديكسا، في منتهى الخطورة ان احنا نحطهم مع بعض ونديهم للمريض اللي عنده برد او انفلونزا، واحنا اساسا بنوعي زملائنا واخواتنا من هذه الحقنة الخطيرة. طيب دي تعتبر جريمة، جريمة بمعنى جريمة طبية طبعا. النقطة التانية اللي انا عايز انبه ليها، لو انت عندك دور برد او انفلونزا تعمل ايه؟ اولا هندفي نفسينا شويه، نبعد عن المراوح والتكييفات بطريقه مباشره، نلبس ملابس معقوله، يعني مش لازم ان احنا نخفف قوي قوي في اللبس، نشرب سوائل ونشرب ميه كتير بحيث ان يبقى الجسم واخد كفايه من السوائل، وخصوصا السوائل الدافيه زي اليانسون. في نفس الوقت لما نيجي نستعمل منديل او كده لازم المنديل ده يبقى ورقي، ولازم يتم القائه في سلة المهملات عشان ما نعديش حد. لازم نغسل ايدينا بالماء والصابون ب... يعني في كل شوية، بحيث ان احنا ايدينا ما تبقاش ملوثة باي فيروس، لان ممكن انا احط ايدي على الانف او على العين وبعد كده المس ترابيزة او المس اكرة باب، يبقى لازم نغسل ايدينا باستمرار. وفي نفس الوقت انا لما اكون هعطس او اكح او كده لازم استعمل المنديل وما اعرضش نفسي لزحام او اخرج، لا، راحه تامه في البيت. اشرب شوربه مثلا دافيه شويه زي شوربه لسان عصفور او شوربه خضار، الخضروات طبعا مفيده جدا جدا، والعصاير زي الليموناتا مفيده. بس احنا طبعا في ناس بتسخن الليمون وده غلط، لانك انت بتفقد قيمه فيتامين ج المفيده طبعا للجسم. احنا اساسا عايزينها بمياه عاديه ما هياش سخنه، حتى لما تيجي تعصر ليمونه على الشوربه ما تبقاش الشوربه سخنه قوي، لانك انت برضك هتفقد فيتامين ج اللي هو بيكافح او ضد بيحمي جسمك من الميكروبات. طبعا لو لقينا ان احنا جسمنا مكسر وتعبان ممكن ناخد اقراص زي الاقراص اللي فيها اقراص حساسية او كلورافينامين او فيها باراسيتامول. الحاجات دي طبعا مفيدة لينا. في برضك بعض التركيبات اللي فيها سيدو افيدرين اللي هو بيعمل نوع من انواع ازاله الاحتقان. الحاجات دي كلها مفيده، ولكن نخلي بالنا برضك ان الاقراص دهيت ما تنفعش للناس اللي عندها ضغط، يعني مثلا دي اند نايت او كونجستال، الحاجات دي ما تنفعش للناس اللي عندها ضغط او كبار السن، وما ناخدش منها بافراط. يعني لو خدنا مثلا يوم او اتنين او تلاتة، مش ناخد كل 6 ساعات، لا، هتبقى عند اللزوم فقط لا غير. كذلك برضك نقط الأنف ما نكترش منها عشان ما يحصلش تعود عليها وتعمل مشاكل فيما بعد. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.